لابوبو. اول شيء زط هذه على جنب، ثاني شيء لابوبو، ثالث شيء كنافه. اهلين يا جماعة، ايش الاخبار؟ شو مسوين؟ دايلر مقطع جديد. مالي خلق اسوي مقدمه، توني صاحي من النوم. ايه فعليا توني صاحي من النوم، واليوم اللي يبي يتضارب معاي انا مستعد. دايلر يا حبيبي، ايش فكرة مقطع اليوم؟ ما عندي اي محتوى، ولكن راح اوريك يوم بسيط في حياة دايلر العجوبه. غير كذا شهر ما نزلت مقطع يوتيوب، فاي احد يبغى يلغي الاشتراك امسك جوك. يا جماعة الشهر اللي راح زدنا 100,000 مشترك من غير ما انزل مقطع يوتيوب، اقسم بالله. كيف يعني زدنا 100,000 ومشاهداتنا 200,000؟ ها؟ ان شاء الله في رجعه تاريخية لليوتيوب، بس كل اللي احتاجه منكم انه في هذه اللحظة كل واحد فيكم يكتب لي فكرة مقطع يوتيوب، لاني صار لي 15 سنة في اليوتيوب واتوقع ما في شيء ما سويته. الزبدة تصبحوا على خير. والله حقه. يا جماعة دخلت المعمل حقي، حلو حلوين حلوين، شوفوا وش لقيت ديدي مسوي. جماعة ديدي وإبستين والساينت والماسون خربين الاستوديو. هذا الموضوع ما ينسكت عنه. المهم مشينا. يا صباح الخير، يا صباح الخير. عندنا يا جماعة لولي، ما أدري إذا أنتم شفتم لولي لأن صار لي شهر ما نزلت مقطع يوتيوب. لولي يا جماعة قطو عبد الرحمن الشهري، شيطان الشيطان، وهي فعلا شيطان. ابشركم ابو لولي الجديد ابو الدي. اي نعم يا جماعة، دق علي دحوم يبكي امس بالليل وانا بجده، تخيل انا بجده. العزيز القطب بينام الشارع مدري، قصيت ticket جيت الرياض اليوم وبشيلها. ايوه يا شيخ، ايوه خلاص ما عاد بعطيكم اياها. لولي يا جماعة قطو شارع، ولكن رجالة تداري البيت، تشوف إذا دخل حرامي، تعطيني آخر الإحداثيات. وعندنا الدلوع البكمي برونو. برونو يا هلا يا هلا. ايه لحظة. طبعا يا جماعة عليكم كيس ماكدونالدز، هذا بدر والخالتي مو انا، ولا انا انسان صحي. طبعا يا جماعة كالعادة نصحى من النوم شو نسوي؟ سيدة نادي تفجير عضلاتي صدق نسمت. اي والله من بعد بثوث الكيك. ما ادري يا جماعة اذا شفتم، ولكن في رمضان كنت هبة. توني صاحي من النوم، ايش قاعد؟ نعم صرت شخصية مهمة في رمضان، لدرجة ان في احد البثوث 35,000 مشاهد. اذا انت ما تتابعني في كيك ما ادري شو تسوي في حياتك، ترى خلاص ما بقى الا كم بث وينتهي المشوار. المهم خلونا نسوي C4. حلو، ما في مويه باردة. اول شيء زط هذه على جنب، ثاني شيء البوب ذا، ما فيش حاجة تيجي كذا. ما في مويه باردة، فشو تسوي؟ تشغل مويه، تبلل المويه. حلو، الحين صارت القارورة مبلولة، حطها بالفريزر 5 دقائق تصير لك مويه باردة. ايش قاعد اسوي بحياتي؟ يا جماعة مالي خلق ابدل عدسة، ولكن احتاج مساعدتكم في حاجة، ولا تخاف ما بطلب منك فلوس. يا جماعة تذكرون مقلط الغرفة الحمراء، غرفة اليونايتد؟ خلاص قررت اني اغير فكرة انه يكون مقلط. دقيقة اثبت كيف اثبت الكاميرا؟ يا رب ما يطيح الكاميرا، دافع عليه كليتي. المهم المقلط خلاص بيتغير، فافكر اني اخليه غرفة معينة ولا شيء معين، ولكن ما عندي اي فكرة. فقلت ليش ما اسوي مقطع يوتيوب وانا اضبط هذا المكان من الصفر؟ ايش رايكم انتم مع الفكرة؟ زي الزفت. خايسة؟ شكرا. والله خلاص انا شيبت، انا ما عاد فيها يوتيوب. توني صاحي من النوم وجهي مفقع، ما ايش قاعد اسوي؟ غني عمليات الانزال. الزبدة لازم اتزوج. ما شاء الله تبارك الله، جا دخل جدوخي يا عمري. اليوم من المتضح يا جماعة سوف تمطر، فسلم لي على الغسيل. السلام عليكم. نسيت الكاميرا وانا رحت النادي، رجعت البيت وشوف الجو كيف. ما عندكم تشوفون، بس ان الجو مغبر. انا مخطط العب جولف، هنروح كذا نروح نلعب جولف حتى لو غبار؟ لا. المهم هي هي يلا قوموا، حطيت لكم الغدا يلا. طبعا يا جماعة لولي اللي هو القطو ذا الملون، شوفه شوفه، لما كان عند بيكس كان مسكين، جابوها من الشارع، بعدين عبد الرحمن الشهري استوعب انه مو قد المسؤولية ودابي في حساسية. قلت انا بكسب الاجر واخذت لولي. لولي الزبدة انها تفرعنت بعد الفقر. يلا الحين بنروح نلبس طقم الجولف. اللي ما يعرف انا 17 سنة العب جولف، ابوي من انا صغير دخلني مدرسه جولف، دربني تايجر وودز، كنت معاه في جميع البطولات. نعم. دايلر ليش غرفتك حوسه؟ رجعت من لندن. المفروض اني اصور vlog بلندن، ولكن وصلت لندن مرض، بعدها ب3 ايام رجعت الرياض ولا صورت ولا شيء، حتى الكاميرا مشحونه من ايام لندن. مو مشكلة. الغرفة هذه تعبر عن حياتي حاليا، فوضى، بس ان شاء الله برتبها يوم من الايام. ايه الحين نلبس طقم الجولف. تلعب معي جولف؟ انا اعرف مين يلعب معنا جولف. طبعا يمكن تتساءل عزيز عمرك 30؟ لا، انا في رمضان فتحت 30 بث على التوالي. اذا ما شفته انت pick me. استوديو، نعم. هنا يا جماعة تخنزرت 30 يوم، 30 يوم انا جالس على هالكرسي ابث 5 ساعات يوميا. صيصه يما المدرسة لا تقوميني. بدر يا جماعة محترف جولف، ما ادري شفتم vlog الاردن، ابدع الصدق. دقوا علي بعمان قالوا يا زلمة بدنا بدر يشمط لنا ضربتين، ايش يطقع. طيب والله انت الطقع. امشي امشي ننزل الحين. وش البس الحين؟ طقم جولف ولا ما في طلعه ولا شو نسوي؟ ترى كذا انا عشان كذا ما اصور فلوقات، ما ادري ايش اسوي بالرياض، علموني. الجو بعد يعني. يا رجال سد حلقك بس السؤال بس. استغفر الله. شو اسوي له حتى يحبني؟ امن نار نار يذبني. يوسف لا تحطها. وقام حسيت هزت راسي ومشيت. وبس كذا يا جماعة اكون جاهز للجولف. طبعا الجولف هي رياضتي المفضلة من انا وصغير. بس كذا استكرات، الناس تسوي مني استكرات، ما حد صار يحترمني. هي لماذا تخاف الحكومة من البيتكوين لدرجة أن تراه غير قانوني؟ تخيل مدينة فيها، لكن هذا المال غير مرئي للسلطات. بدر كني استاذ بدني على ديون. هي يلا بدر يلا. وش وضع مورينهو؟ وخر بس يا رجال دز. يا جماعة هذا واحدة من المتابعين حيعينها ود، اتوقع ود جابت لي هذا، ما ادري ايش بالشكل حق اغنية. شوف ايش يسوي. نام ولا تقوم. البس هذه بعد. توكل توكل على الله. امشي امشي الله يعطيك. Yeah. I walk a lonely road, the only one I have ever known. Don't know where it goes. انت ليش تلاحقني؟ وين ما رحت خلاص امشي تحت. تعال غير بامبرز مالك. ليبرون جيمس بعدين يجيب 70 نقطة basketball. انا كنت العب basketball وانا صغير. اجيب مضرب البدل يمكن تغير خطة. يقول لك ريحة البيت. I'm like this. هنا يا جماعة في عندي غرفة، هاي الغرفة كان شو اسمه خويي يجينا ينام. بتزوج قريب يا جماعة باركولي، صدق زواج أهل، كل الطموحات راحت. تفضل. فيك تضحك؟ ايش فيك تضحك؟ ما في شيء يضحك. يلا. والله الجو جميل اليوم. ايش نلبس؟ SBs. في بودر يا جماعة توني ماكل ولا أنا ما عندي كرش ترى. بالله مو كأني أبيض في الأفلام. يشتغل ايش؟ يشتغل يا محامي يا حرامي يا هو كذا بس غني وعايش في جبال لوس انجلوس. الزبدة الكلانات عندهم كذا ما عندهم. حياكم تفضل. وين صرتي؟ انا لما اروح الجولف احب اسمع اغاني راقية وهادية عشان ادخل ال mood. واحد من اقوى الشخصيات، من حبايب قلبي ومن احلى الناس اللي قابلتها في حياتي. شو يقول؟ لك روح انساني وخليني شروحك بي هواي. والله ما نرجع سوا، والله ما نرجع، اقسم بالله ما نرجع بابا. نسيتها ولا تفكر. انا نسيت اني برا البيت، انا ايش قاعد اسوي؟ انا بشارع الناس قاعد تشوفني. ما في اي حياة. ما في اي حياء. شوف مين يقعد، مين يعلمني الحياء. دائما. انت اللي لما نروح مطعم 5 نجوم تاكل برجلك. انزل انزل بالله، نزل نزل نزل. طيبتي عيبي، اي والله طيبتي عيبي، طيبي طيبات طيبتي يا جماعة جابت فيني العيد في حياتي. انا اقسم بالله رحت اماكن صعبة. شو اسوي له؟ حتى يحبني امن نار. I feel like I'm in 2014 goddamn. رايحين بانوراما مول وانا سايق همر لون احمر ومعلق تعليقه شجون وبلاك بيري كيرف ومعاي مشروب كدية. يا ندمانة على حبي ويا ما دام عالقين في الزحمة. توني استوعب كل الناس ناقدة علي. شوف الغبار، ما في غبار ابد. اسلم يا الحفرة القم. يا ندمانة على حبي يماي نلعب golfing. ما بي حيل اذا زي طماني ما بي. Man, she woke up fighting mad. Bitch, you want it on. الجو حلو يا عيال. Say that girl. What's good is gone. Hey, howdy guys. We're on the way to play golf. 12 packs and take a gas. Oh Lord, when it rains, it pours. تحس انك رايح لاس فيغاس نيفادا، بس انت بالعارض. بعد شوي تشوف محطة ما فيها الا gas pump واحد. طبعا يا جماعة وصلنا رياض جولف. انا احب اجي هنا كل يوم سبت، صدق ما امزح، ولا احد يقول هذه رياضة اغنياء، لان انا والله على الحديده. لا يغركم معي بورش، بس مسكين. فبكيك يا جماعه، لما افتح بث ان شاء الله بكره ولا بعده، donationاتكم لا توقف يا عيال. اختصاصي الجولف يا جماعه. هذا اللي عندك طاو. شوف، دائما ال white dad يلبس سماعه نفس كذا. يما golfing. ياهو، مسوي فيها انا بموت بكره. بكره يكحكح علينا الاخ يمرض وين. تايجر وودز، بطل العالم لرياضة الجولف 12 سنة على التوالي. شوف عزيز، ايش الفرق بين هذه وهذه؟ وعلى حسب مقدار المرجله عندك اليوم. فانا اليوم عندي مرجله كثير. هنا في كور. شوف شوف عزيزي. حبيبي، لف لف النظر عكس. قوم اضربك فيه. ايه وحش. فضحنا. رياضة الجولف هي رياضة هادئة، وهذا مسعد هجمة، يا هجمة مرتدة، اقوم امحطك بذا. اول واحدة كانت بس test. 30 يارد. يا جماعة صرت كويس، ترى أنا ما كنت ألعب كذا إلا من بعد ما شريت البورش. طيب شوف هذه، تحسب أنا أحتاج مساعدة؟ على ال grass سيدة كانت بتتسطح. تسطحت. شوف هذه. الو، لا، اذا 7 مليون ما يمشي، قايل لك ما يقل عن 10. ايه، 10 وطالع، بس 7 مليون ما يمشي معي. ابوي، مبدئيا كل احد هنا ما يعرف يلعب جولف، والله لا، كل واحد مجتهد شاري مضرب له. يلا مو مشكله. Good. شفت اللاعب عذره جزمته. انت ليش صوتك عالي؟ افسخ واحده. فضحنا. اللاعب عذره جزمته، انت عذرك المضرب. انا عذري وجودك هنا. لا يا ابوي، انت ما تعرف تلعب. يا جماعه، بدر يقول انا ما اعرف، اخليه هو يلعب. خلينا نشوف. زبده، اذا بيروح المستشفى ما بوديه، مالي خلق. طبعا ماسك المضرب مقلوب ها. يا ابوي، فن فن، يد واحدة اقدر. شوف المجنون، ما يعرف يمين ولا يسار ويتفلسف طول الوقت. بس الهواء. صح، قلت له قبل شوي، طقطقت علي. انتبه مصور، انتبه. انت قاعد اتوقع قاعد يكنس الغبار قبل لا شو اسمه يضرب. يلا وشو؟ لا، حسبتك محترف. إيه، محترف انا، بس لابد يعني اول شوط. صح، بننطرد الزبده. اهوش لك بس. ثاني واحدة جاي. يلا انت وراسك كنا انمي، عيونه تصير صغار. وين راحت؟ عادي. شوف شوف. يا حبيبي، هذا حقاتي، ما لك دخل انت. 30 متر. انت ما جت هذه اول واحده. يلا العب. شوف شوف، بيسبول بيسبول، برا برا. لا لا. يلا اخر واحده، اثبت لنا الحين محترف يعني على الارض. شوف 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 الاحتراف، شوف شوف، يمسحها يمسحها مسح. لا، تسقيط. Okay، wow، 30 يارد. تدرون يا جماعة مايكل جوردن فاز ببطولة جولف؟ Wow. ايه، تدري انه ما قد عمره خسر نهائي مايكل جوردن؟ عشان كذا هو يعتبر GOAT. يقول غبار، مجنون ذا، هو مو غبار، بعدين بيصير غبار. وجهك صار رصاصي بعد. وجهي صار رصاصي، احنا في الرياض اكيد بيصير رصاص. يلا يا جماعة، نتجه حاليا الى الملعب لان في بطولة. شوف الجو يا زينة، يقول غبار، ما في غبار. هذا مو غبار، هذا اسمه عج، في فرق، العج يعني عجة. فيه. والله تشتغل من بعيد. Okay يا جماعة، رجعت من الجولف وجدا مهلوك. تتوقعون ان كذا انتهى يومي؟ لا يا جماعة، اصلا اساس المقطع هذا بكبره هو اني انا ان شاء الله راح اتجهز لكاس العالم. جايب لكم حارس مرمى قد لعب في كاس العالم 2018، كاس العالم 2014، رغم ان السعودية ما كانت تلعب. لا لا، شيء تاريخي. فالحين بس بروح شوي اريح، يديني تقطعت من الجولف. ابدعت هي تدري اليوم والله اول مرة العب جولف كذا. اسال بدر، تراني ماني بحولها. مو فعلا، مو بحوله، مو بحوله. يقول لك يستفزونك ليخرجون أسوأ ما فيك، هذا بدر. بعدين يقولون عزيز انت ليش دائما تغلط على بدر؟ لانه هو كذا. اخوي لاعب جولف، غبار بغبار يلعب جولف. يا اخي تعلم، خلي عندك شوي دم. وال ما توقعت انه كذا. اقول بس احترم نفسك، انزل الحين اتوطاك. جاني نوم الزبدة، شكله قيلولة عشان نهضم شوي. يا جماعة ترى انا والله مو مكرش، بس انا كثرت بالغداء، ماني قادر اتنفس، ماني قادر انام، في شيء شاغل بالي، افكر الدنيا راح تسكن في كاري. انا كيف عندي بورش؟ صدق انا كيف عندي بورش؟ مين دفع فلوس المحامي؟ زط على جنب، هاي بورش من التداول للي ما يدري، من التداول. ومتابعين ساهموا ب 14,000 من كيك، حي عينهم والله. المتابعين انا احبهم، يحبوني، يتمنوا لي دائما الخير، عكس بعض الناس. هذا انت قصدك انت، ايش دخلني انا؟ لا عباد شوف قاعد يصور ببلاش، تدري الان صار لنا سنة ونص عباد يصور ببلاش، شكله أنت وش بعدين. سويت؟ الزبدة والله تعبت، قيلولة time شوي نينتندو سويتش. هلا يا جماعة، حاليا احنا اجرنا ملعب، عندي تمرين استعداد لكاس العالم. نعم. عندنا عبد المحسن، طبعا عبد المحسن درب المنتخب ايه انا سنة 1986. إيه، ناصر الجوهر. يا ابو ذبتك يا شيخ، جيب اسمع مقطع اليوم، ابغاك تركز على الحارس اللي جايبه. بدر ما مسك كورة من سادس ابتدائي ولسه يحسب انه يعرف يلعب كورة. شوف شوف، روح يا جنونك. ما عندي break، انا هنا يا جماعة. بدر مو طبيعي. يلا يلا على المرمى، على المرمى. اسمع بس انا بمزحك شوي. الحين بس احاول استرجع طاقتي عشان كاس العالم، عرفتم؟ لان احس اني احسن من الحمدان، الصدق يعني. انا اسف الحمدان، عيني ولا راسي، احبك انا، بس احس ان مستوانا الكروي يشبه بعض. شوفوا الحارس يا جماعة، شوفوا الحارس يا جماعة، شوف والله حارس، والله شيء يا اخي. شكرا. يلا يلا تعال، هلا والله، هلا والله يا جنونك. اسمع، نبغاك في اليونايتد ان شاء الله. ان شاء الله. طبعا يا جماعة بدر انا كان كم سنة صار لك في المنتخب؟ انا اعلنت اعتزالي 2018. المنتخب الالماني صح؟ لا. نوير خذ مكانك. لو سمحت. انا كان منافسي بي بي. مين بي بي؟ بي بوفون. دي بوفون. مجنون بدر. جاهز؟ نط نط. معليش power عندي 99، accuracy 0. يلا يلا. والله يا جنونك. خفيفة يقول، يبغى قوية؟ اعطيك قوية مو مشكلة. يا جنونك والله حارس يفهم. أول شيء زط، هذه على جنب، ثاني شيء لبو. أطا. يغلط علي. شكرا. خالد. خالد صح؟ يا حبيبي. اغرفها انا، مصور بيجيب جول. مصور بيجيب جول. شوت. شوت يا مصور. الله. انا اقول اروح البيت، خلي المصور يلعب. لا لا، حسبي الله ونعم الوكيل. سلامات البوت. إصابة. سلامات اسطورة. اصابه. لا لا لا، ما توصل. ياهو ياهو ياهو، عادي عادي. الرجل الثانية. Okay ها. لا لا، ارتاح ارتاح. عايزني انا. خلاص صرت زين، قوم، ما صار شيء، ما صار شيء، ما صار شيء. يلا شوف، يلا يا جنونك. حارس اقول لكم. اوف ادمع. أوف. والله اني احول، اني اوديها الملعب الثاني، انا اسف. وخ وخ وخ. بسطحهم كلهم. حارس ما عنده. حارسنا يلا. هوت. أوب. يقول ولا اراه شيء بيده تعوره. الشوز الشوز. تبي باليسار؟ والله لا يمين ولا يسار شغالة اليوم او كل يوم. عرفت نقطة ضعفه. يلا يلا يا جنونك. يا جنونك يا جنونك يا جنونك يا جنونك يا جنونك. أوه. أوه. Easy. يلا حارس تحرك. شو يسوي هذا الحارس اللي حصلناه؟ اوف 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 اوف. Double double جيب. شوف double، شوف double. Jello Beats, holla at me. شوف double، شوف double، شوف double. اوبا، حارس على الله. يا ابوي دخل عليك 29 هدف. دخلت الا 5 من 20 شوطه. مجنون ذا. ما ادخل الا 5. يلا بعد شوي League. Rocket League. Cross bar، cross bar، كله عرق جوا. من قوه. من القوة والله من النجاسة. قوي. جيب ما جيبه. وش ذي؟ يلا لا ما دخلت والله، ما دخلت وراس امي. عمي روح جيبها بس. Shoot shoot يا جنون الولد. اوب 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 اوب. وش اللاعب الثعبان؟ لاعب ما عنده سالفه. شوفه شوفه تعبان، شوف تعب ما يقدر. ووو. الحمد لله جاب واحد. لاعب تعبان هذا الشبابي. وش ذي يعني؟ مصور انتبه، خايف على المصور؟ الحارس المفروض ينتبه. حتى حاول يعطيك جول ما قدر. اوف طلق علي، قاعد يطلق قاعد يطلق. مرمى فاضي. Okay يا جماعه، مبدئيا ال free roam فزت عليك، لازم تعترف، بس كنت توك تسخن. الحين تحدي العارضه. انت كم صار لك سنه في اليوتيوب؟ سنين عديده وعمرك ما سويت تحدي العارضه. انا استنيت لين 9 سنوات عشان اسويها مع اعظم واحد لمس الكوره. استناني وشو اعتزل على 8 سنين وبعدين قال لي يلا تعال. الحين تعتزل؟ من 8 سنين انا معتزل. Okay والله سلكت له. يلا يلا بس اسمع، سقي سقي يلا. انت اول. حاجه ورقه مقص، يلا حاجه ورقه مقص، مسدس، games game، شغل، حط لي edit. طيب يلا. حاجه ورقه مقص، فزت عليك. ثلاثة اي. لا ما في الا من واحده، قصيت عليه بعد ثاني مره. بدر ابغى تحدي عارضه يشهد عليه اليوتيوب. خلاص عاد كل ما بتشوت الكوره تسوي دعاء كانك بوذي، خلصني. اوف يا جنونه يا جنونه، روح جيبها. طيب روح جيبها عشان انا وش ما تشوف المرمى. يا عمي يلا يلا، الحين ما تشوف المرمى، هاي جت كذا على الله. والله جابها يا جماعه، شكلها ريمونتادا. ها مشكله الثقه الزايده ترى مشكله. يلا بدر يلا عارضه، يلا يلا. جمهور جمهور يناديك، جمهور يحييك، لا توتر. مين قاعد ترقم مين؟ كله منك كله منك. روح جيبها روح جيبها. وانتم. هم ما خلتك تركز، مشكلة البنات. هذا الولد سويت العارضة اللي فوق. يلا يا وحش كلنا معاك، مطر مع المطر كانك في الاولد ترافورد. يلا يلا يلا. لا. كانت قريبة. رجعت لنا هذه العيون زوجتي. زط على جنب. اهداء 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 يا اخي لا تغش، تعال بالنص. هات المايك. اتمنى من اهالي البنات يعني يكاسرون المهر. يكسرون المهر. حلو. عيون المهر. عيون المهر. روح، كنت بعطيك عينيه، روح جيبها بس. هذه باليسار، ها باليسار وش يعني بالشمال؟ الله يبعد عننا سكة الشمال واصحاب الشمال. يلا امشي، صار مو cross bar، صار اهداءات. يلا تفضل، ناظر الكاميرا. السلام عليكم. اول شيء اهدي ان شاء الله الهدف نادي الشباب، ان شاء الله يجيبون بطوله. يا رب يا رب. الوضع. مع اني هلالي يا رب. عيون الشباب. الله، اوه ما في بطوله 10 سنوات. لا لا ان شاء الله يجيبون بطوله ان شاء الله. هي تبي عباد، تبي واحده بدون ما اشوف؟ هذه اسمها بدون ما اشوف، لاني غيرك انا ما اشوف. والله حرام، والله حرام يروح الفاضي. ايش كنا نقول ايه؟ يا عمي وال باسها والقطه شاخ عليها. يلا روح جيبها. لا كانك لبوب. يلا يا مشوهب. تراني انا تعبان لاني لاعب جولف اليوم، ولا كان خلصت تحدي من بدري. وشوفوا هذه العيون مين؟ العيون. ايه عيد هذه، تعال. لا عشان نخلص، عشان نخلص. هذه العيون. 1-1 1-1 1-0. عرفت ليش 1-1؟ 1-1. ايش قاعد؟ يا جماعة هذا مو لابس نظارة وما يشوف، هذه مشكلته. افصل الحكم. قاعد صح؟ لا احلف. الحكم يقول لا يلا العب العب. يعني لا، يعني 1-0. ايه يلا العب 1-0، العب. يلا لا تتوتر، هذه نهائية. كلنا معك. روح جيبها يلا. العاب مخية قاعد يلعبون. العاب مخية. هذه سريع سريع من غير اهداف. انا ما ادري ايش فيني اليوم، اتوقع من الجولف دايخ، كل واحد اعفن من الثاني. خف يلا بسرعة يلا. اوه والله حلوة، روح يلا. مو حلو ال reaction ترى، ما بيسوون edit. يبي يصير غلاف فيفا. انا لاني ما قاعد احاول، بس لو صدق احاول خلينا نشوف. دامني من حي الخليج فيمكن هذه الكورة احسن. يابسة ذي والله، قاسية ذي. يلا مو مشكلة. شكرا. 1-1. انت اللي غير اقترحت تبي اي واحدة، تبي Premier League ولا حي الخليج League؟ يلا ترى هو بدر معيار روضة، فعشان كذا يشوت بالكرة اللي تعبانة احسن. بس رباط صليبي يا مجنون. 2-1. عارضه. سقعت سقعت. مو شرط تسمع صوتها يا غبي. يلا العب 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 ذيك الحين، العب ذيك. بس انت لعبت بدر مرتشي يا جماعة، مرتشي. اول مرة اشوف شباب. يلا يلا بجيب لك بروست. يلا ديلو. هذه مو بعارضه يا مجنون، هذه مو بعارضه، عارضه ايه اسمها cross، اسمها cross bar. احنا نعرفها عرضات يا عمي روح cross هذه، روح جيبها. هلالي مرتشي مرتشي مع الحكم. جيب ChatGPT، روح جيب جيب. اذا تبغى تعترض كلم الفيفا. يلا انقلع. اي شيء يا رجال الحين بدعسك. والله عيب اخسر cross bar. ترى من 5 ها، ما قلت من 3. تبي تتعبني صح؟ هذه حركتك يا المرتشي يا اخي. الولد ذا شكرا. حبهدل الهدف هذا. حب كبير. 2-2. يلا golden goal. بس انا لسه بعدك عندي واحدة. يلا ايش فيك انت بادي قبلي يا مجنون؟ يلا يلا لا توتر لا توتر. رومنتادا تخوف، هاي تخوفكم انتم الشبابية. اي روح يما دورك. الحكم بعد يتغدى ابوي. الحكم يتغدى عادي، ما عندي ميزانية يا حكم. العب. باقي واحدة. لا تستانس لا تستانس. شوف هذه وانت تسوي حركات. بس للخمسة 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 بس. حكم حكم تعالوا تعال. يلا يلا ايش قاعد تسوي؟ الله يلعنك. يلا يلا للخمسة للخمسة. هذا YouTube Short، هذا YouTube Short. 5 مين؟ يلا وخر. ما توقعت اني العب ها؟ لا ما تلعب والله، ما فزت لين 5. اسمع هدف ذهبي، هدف ذهبي، هدف ذهبي، golden goal. قناة مين؟ قناتي خلاص زط golden goal. خلاص يا جماعة دامنا طولنا اثنين فاشلين، الحين الهدف الذهبي اللي يجيب الجول اول ال cross bar هو اللي يفوز. بدر اتفق وخر. ما فزت مجنون ذا. المايك هنا يا مجنون. رجب رجب تعبت والله. okay بس اسمع، دام الحين 1-1 قبل شوي. ايه فزت انا الحين. ما فزت. لا كيف فزت؟ خليك حكيم. روح جيبها تكفى خلصني. حبيبي اصبر. ما فاز. احنا خلصنا من الكورة. ترى كله بيسوي لك cut ترى. بس انا فزت. مين قال؟ انت فزت في الاولى حقت. انت فزت وين هنا؟ ايه. بقناتي عمرك ما تفوز. Dead beat that should never say more life. Meet the Grams. لا تحطها يوسف، لا تحطها. روح جيب روح جيب. والله العظيم يوسف اقسم بالله اذا ما فوزتني ترى ما في راتب. زبد ما بدر ما يسمع، ما فوزتني ما في راتب، معليش بس صدق. يا جماعة والله افشل اثنين في تاريخ البشرية. ادفعك روح. روح. هذه اخر واحدة يلا خلاص بعدها. صدق اخر واحدة. لا فزت. الحمد لله الفوز يا جماعة. يا حبيبي انت اللي بادي. انت اللي بادي. تعادل شو اللي فوق؟ كيف تعادل؟ يلا العب العب. انا لسه بقالي واحدة. مجنون ذا ما يبي يخسر. يلا العب. انا جبت الحين بيقول لي دفع. العب العب. يدفني يا جماعة. حكم امسكه. شو ذا بكايه؟ بقالي واحدة انا. يلا روح جيب روح جيب روح جيب. الحين بخلص الحين بخلص. ما راح اخلص. شوف ذي. بس شكرا شكرا. اول شيء الزط هذه على جنب، انا ما اخسر من 19 سنة في اليوتيوب ما اخسر يا رجال. يقول وخر عني بس انت شبابي وخر. اول شيء مبروك الهلال الدوري شباب، ان شاء الله ما يروحون yellow، ان شاء الله ما يروحون حكم yellow. تعال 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 دقيقة، حكم تعال، خلي ما يسمع الحكم. حكم وطالب تحقيق. حكم انا اعطيتك شيء؟ لحظة لحظة، خليني اتكلم. انا دفعت لك شيء؟ خليني اتكلم، خليني اتكلم. انت حتى للتصوير مو دافع لك. خليني اتكلم. طيب okay حكم، اصابة ما اعطيته كرت. انا ما كسرتك. اصابة يا حكم، شوف شوف. الحين في عقاب. اصبر باقي تاخذ بلنتيات. طيب، ما في بلنتيات، وين احنا فيه كاس العالم؟ بلنتيات. روح روح بس يبي بلنتيات. خايف. ايش خايف يا رجال؟ انت عليك عقاب، بعد العقاب نلعب على بلنتيات. انت مستشي غشاش. يا رجال نفذ العقاب على البوكس هذا ثلاث مرات، نلعب بلنتيات، خسرت عاقبني. عباد معك حسام بالسيارة. نفذ احكام. معاك اذا خسرت بالبلنتيات. ايه. لا جلدك فوق. يدك لا تمدها عشان ما لا توحشك. جلدك فوق لو سمحت. كم frame يا رجال؟ سد حلقك. يلا هرولة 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 هرولة، مو هالمربع مستطيل ذا. يلا ثلاث مرات، ثلاث مرات وانا جالسين. يلا من عمك من عمك، وحش يا وحش وحش يا جنونك. هاي لما توصل ذا الخط لازم سرعة، الخط اللي قدام سرعة خط. راح ايش فيك؟ وين break؟ يلا باقي لين هناك. واحد واحد بس خلاص. يلا يلا مو مشكلة مو مشكلة مو مشكلة مو مشكلة تصير مو مشكلة. يلا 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 وحش بالدوري احلى شبابي. جول. مو جول. جول فار، جول ولا مو جول؟ Okay انا اسمع كلام الفار. يلا يلا هذه مو بجول يقول. أوه، والله كأني منتخب. يلا انت جبت ثنتين، اول واحد يجيب خمسة، ومع مطر ترى المطر يخرب ولابس مايك. يلا والله كيف صار قوي ذا؟ عصب يعني انمي يعني سوى edit يعني. خذ بس يلا بس. واحد ثلاثة عصب يا جنونك يا جنونك. روح روح لين 10 يا مجنون. على كف امك الدينو. ها يلا يلا مطر بعيني ما اشوف. من عيونك. يلا مو مشكلة مو مشكلة. بسرعة. وش بس يا حبيبي خلصت. تعادل تعادل، باقي لي واحدة. لا تعادل، العب. يلا باقي لي واحدة، إذا جبتها أفوز. تعادل طلعنا يا جماعة للأسف. يو هو الشباب يا يخسر يا يتعادل، مو مشكلة. ما فاز ما فاز يا مصور، ما فاز. باقي ال golden goal. حرس ال golden goal. روح روح روح، ما يمديك تلحقني اصلا. يلا golden goal. تعادل. روح تعال انا قلت بجلدك اليوم. يا حبيبي يا حبيبي وخر تراني مجنون. وخر اسمع وخر. كلم الفار، عندك اعتراض كلم الفار. يلا روح تعال تعال المايك تعال. يلا روح. على كيف هذا يبي يفوز، يبي كل شيء، يبي لابوبه. عمرو يا واحد. ايوه مصور هنا المايك. يلا يلا باقي نص الملعب، اللي يجيب اول جول من نص الملعب. روح حرس. جول واحد جول واحد. هات تحدي ثاني. ايش فيك؟ YouTube Shorts. البلنتيات اصلا يمكن ما احطه. شوف شوف الحين حمامه. لا لا مستحيل. ما عنده power الحين يا جماعة، عشانها زقت معي بجيب بعلقها بالزاوية. تعال روح اسرع بس، اقسم بالله ذا اخر مرة اصور معاه مقطع. اوف والله كان بيجي كليب، انت ما كنت في المرمى. يلا اخر واحدة. روح يلا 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 بس روح. 3 2 عباد فزت، سوي zoom علي، صوره صوره، شوفه شوف فايز كيف فايز. انا غشاش يقول هذا واحد فايز. المهم يا جماعة الحمد لله ما خسرت تحدي يوتيوب 9 سنوات يمكن، الحمد لله يا رب. ساره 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 الليل ساره، اخر مرة صور مقطع كورة. شوف بدر ضعيف شخصية. بدر ايش قاعد تسوي؟ خذ هذه. ها ها يا حبيبي، شو من فوق؟ اعطيك واحدة من تحت. يلا الخسران يجيب الكوره. شالع قلبي ومعذبني، بس لا من صدق، لا من صدق، يقول لي حبنا حب صداقة. أمن.